بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدي ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر